أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. أهلا بكم إلى موجز الأنباء من قناة الجزيرة في قطر. طالب الناطق باسم الحكومة اليمنية بتشكيل لجنة تحقيق. طالب الناطق باسم الحكومة اليمنية بتشكيل لجنة تحقيق لا تكشف فقط من خططوا للهجوم على مطار عدن بل كذلك من سهلوا تنفيذه. لا تكشف فقط من خططوا للهجوم على مطار عدن بل كذلك من سهلوا تنفيذه. جاء ذلك بعد اتهام الخارجية اليمنية الحوثيين بإطلاق صواريخ باليستية على المطار وهو ما نفته الجماعة وقالت إن استهداف المطار جزء من صراع من سمتهم بالمرتزقة في عدن. وأعلن وزير الصحة اليمني أن عدد ضحايا تفجيرات صالة مطار عدن بلغ 25 قتيلا و110 جرحى. وأعلن وزير الصحة اليمني أن عدد ضحايا تفجيرات صالة مطار عدن بلغ 25 قتيلا و110 جرحى. في غضون ذلك قالت مصادر محلية يمنية للجزيرة إن طائرات التحالف السعودي الإماراتي الحربية أغارت على مطار صنعاء الدولي كما استهدفت غارات للتحالف السعودي الإماراتي مواقع للحوثيين في ريمة حميد وسنحان جنوب العاصمة صنعاء. أعلنت القيادة الوسطى الأمريكية إرسال قاذفتين استراتيجيتين من طراز B-52 إلى الشرق الأوسط. أعلنت القيادة الوسطى الأمريكية إرسال قاذفتين استراتيجيتين من طراز B-52 إلى الشرق الأوسط للتأكيد على ما قالت إنه التزام من جانب الجيش الأمريكي تجاه أمن المنطقة. وقال الجنرال فرانك ماكنزي قائد القيادة الوسطى الأمريكية إن واشنطن مستعدة وقادرة على الرد على أي عدوان محتمل. وحذر من التقليل من قدرات أمريكا على الدفاع عن قواتها أو التصرف بشكل حاسم ردا على أي هجوم. لكنه أكد في المقابل أن واشنطن لا تسعى إلى الصراع من خلال هذه التحركات. في المقابل قال قائد فيلق القدس في الحرس الثوري الإيراني إسماعيل قاآني خلال جلسة برلمانية مغلقة للتحدث أو كانت إحاطة بشأن التطورات الإقليمية الأخيرة. قال إن الوجود العسكري الأمريكي في المنطقة سينتهي قريبا. هذا واجتمع نائب رئيس مجلس الوزراء وزير الخارجية القطري الشيخ محمد بن عبد الرحمن آل ثاني مع مساعد وزير الخارجية الإيراني الذي يزور الدوحة حاليا. وتم خلال الاجتماع استعراض علاقات التعاون الثنائي والموضوعات ذات الاهتمام المشترك. أمر النائب العام المصري مؤقتا بعدم إقامة دعوى جنائية في واقعة قتل واحتجاز الباحث الإيطالي جوليو ريجيني وتعذيبه بدنيا عام 2016 لعدم معرفة الفاعل.
وكلف النائب العام المصري جهات البحث بمواصلة التحري لتحديد هوية الجاني واستبعاد ما نسب إلى 4 ضباط وشرطي في جهاز الأمن المصري في تلك الواقعة. ورأى النائب العام أنه لا سند لإقامة دعوى جنائية في واقعة سرقت خلالها منقولات المجني عليه بالإكراه لأن الدعوى انقضت بوفاة المتهمين. رفضت الخارجية الإيطالية ما جاء في بيان النيابة العامة المصرية وقالت إنها ستواصل العمل على كشف الحقيقة في جميع المحافل الدولية بما فيها الاتحاد الأوروبي. من جهته قال بييرو فاسيلو رئيس لجنة الشؤون الخارجية في مجلس النواب الإيطالي في تصريحات للجزيرة إن تصريح النيابة العامة المصرية غير مقبول لأنه يسيء إلى عائلة ريجيني وإلى الحكومة الإيطالية. قال مصدر أمني أفغاني للجزيرة إن شخصا قتل وأصيب 2 في تفجير عبوة ناسفة استهدف سيارة تقل موظفين حكوميين في العاصمة كابول. وفي ولاية هلمند جنوبي البلاد أعلن بيان لوزارة الدفاع الأفغانية مقتل 27 من مسلحي طالبان وإصابة 10 وذلك في غارة جوية نفذتها القوات الأفغانية في مديرية ناوى بالولاية. انتهى هذا الموجز. السلام عليكم.